هلا بعد ما غليت طبعا رديت زدت لها دبس البندوره، زدت لها معلقه يعني ثالثة. السلام عليكم اصدقائي. طبختنا اليوم فاصوليا خضراء. من اي بلد بتكونوا بتنوروا قناتي. وهلا خلينا نتابع سوا. وهلا بنحط معلقه سمنه، هلا بنضيف البصله. نحن فرمنا، انا فرمت بصله واحدة. ونقليها. وهلا بعد ما قلينا البصله لحالها شوي بنضيف الدجاج. وهلا بعد ما صارت نص استواء نحط لها يعني رشتين ملح وحسب الرغبة كمان. هلا بنحط لها كمان فلفلة حلوة، يعني شي معلقة ونص كمان. هلا بنحط زنجبيل رشة صغيرة. وهلا بنحط بودرة الماجي، يعني شي معلقة ونص هيك. نحركهم مع بعض. وهلا بعد ما استوى الدجاج بنضيف الفاصوليا. وهلا عم نحط الفاصوليا، حطيناها شوي منها ونحركها شوي مع الدجاج. وهلا بعد ما ضفنا الفاصوليا كلها الطنجرة بنحركها حركة يعني. هلا بعد ما حركناها وهلا بنحط لها شوية مي قدر كاسة مشان ما تلزق أو تحترق، ونغطيها ونتركها لتستوي نص استواء. وهلا بنرجع بنحركها شوي، بنحط لها النصرة اللي هي المي بعد طبعا ما استوت يعني. ناقصها. نعبي لها مي منيح عشان تكون مرقتها ظريفة. هلا نقوي تحت الغاز ونسكر ونغطيها حتى تغلي المي. وهلا بعد ما غلت معنا الفاصولية مع النسبة تبعها بنحط الدبس البندورة. طبعا بنحط الكمية اللي محتاجتها، بس هلا نحن حطينا. هلا متى ما اخذ مجاله دبس البندورة بنشوف اذا ناقصنا بنزيدها، مو ناقصنا معناتها اخذت حدها دبس. هلا بعد ما غليت طبعا رديت زدت لها دبس البندورة، زدت لها معلقة يعني ثالثة. وهلا هيك خلصت معنا الأكلة. لا تنسوا تشتركوا بالقناة، بشوفكم بفيديو جديد، بأمان الله.